أيام بنداوم بس ساعتين، أيام ما بنداوم. احنا كمبيعات عندنا بتنزل، يعني اليوم اللي بيكون في تسكيرات بنبيع الربع. يعني أنا حتى كموظف لما بدي اروح بدي الف من اخر الدنيا ماشي، وحتى الباص بطلوا يدخلوه كمان على المنطقة اللي بدي اروح فيه. طلاب عندنا، يعني احنا كمعهد تعليم والحصص بتكون كل واحد لحاله private، ف لهذا السبب يعني احنا يعني عم نتضرر من هذا الاشي. حتى مبيعاتنا كمان عم تتضرر، لانه حتى الزبائن ما عم تقدر توصل لعنا. بالتسكير احنا تقريبا المبيعات اقل من النص، شبه يومي. هيك شايف المطعم كيف. بخصوص يعني الموظفين بيطلعوا ابكر، التسكير بيجي فجأة، ما بنعرف انه في تسكير. ايام بنداوم بس ساعتين، ايام ما بنداوم، ايام زبايننا بيستصعبوا حتى يجوا على المنطقة هاي كلها.